السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميع الإخوان، جميع الأخوات، كنتمنى إن شاء الله تكون بصحة جيدة. بالنسبة لهذا الفيديو، فيديو خاص بالناس اللي يلاه بداو في هذا المجال ديال مجال التداول. بالنسبة أي واحد يلاه بدا في هذا المجال ديال مجال التداول، غنعطيكم نصائح جد جد مهمة في هذا المجال، والنصائح اللي هما أهم حاجة اللي في هذا المجال أنك تعرفهم. ماشي انك تدخل للسوق تبيع وتشري، لا، خاص اول حاجة تكون عندك هاد النقط الاساسية قبل ما تدخل لهاد المجال. اول حاجة انك تكون مهيئ لهذا المجال، عفوا، اول حاجة انك تكون مهيئ او مهيأ لهذا المجال، اي تكون انت النفسية ديالك مهيئة لهذا المجال، اي تكون انت متحكم في النفسية ديالك وتعرف النقط اللي غتشري فيهم وتعرف النقط اللي غتبيع فيهم. ماشي غتدخل للسوق تبيع وتشري عشوائيا اي في اي وقت، لا، اول حاجة انك تعرف النقط اللي غتشري والنقط اللي غتبيع فيهم. هذه اول نقطة، ان النفسية ديالك تكون مهيئة لهذا المجال وتكون انت تحكم في السوق، اي انت تحكم في السوق ماشي السوق يتحكم فيك. اي كيفاش تحكم في السوق؟ اي انت اللي غتكون مسيطر على السوق، ماشي السوق يكون هو مسيطر عليك. اي تدخل عشوائي، لا، ما تدخلش عشوائي في الاسواق. الاسواق كتبغي الانضباط، اي تكون منضبط وتدخل في الوقت المناسب، لان هذه النقطة ديال الانضباط وتدخل في الوقت المناسب الا كنتي خدام عليها غتمشي مزيان في هذا المجال، اي غتمشي مزيان في هذا المجال. الحاجة الثانية هي إدارة راس المال، اي إدارة راس المال، اي انت عندك واحد راس المال في السوق ضعيف، خصك تعرف lot size اللي باش غتخدم، اي 0.01 ما تفوتوش. مثلا عندك 100 دولار حتى ل 500 دولار، احسن حاجة انك تخدم بال lot size ضعيف 0.01 ودير profit ديالك، اي دير الارباح ديالك اسبوعية بين 500 نقطة حتى ل 800 نقطة. بارك عليك. هذه اهم حاجة، ادارة راس المال، انك تخدم بال lot size، اي عندك مثلا 100 دولار حتى ل 500 دولار انك تخدم ب 0.01، عندك 500 دولار حتى ل 1000 دولار انك تخدم ب 0.02 0.03، اي انت غتمشي مزيان الا كنتي منضبط ودير ادارة راس المال. الحاجة الثالثة حتى هي اهم جدا في هذا المجال، هي انك الا جبتي ال profit ديالك تمشي تحيد من السوق، اي الا جبتي ال profit ديالك، جبتي الارباح ديالك، تمشي صافي تنسى السوق داك النهار حتى النهار الجاي او النهار الثاني او حتى تبان لك الفرصة المناسبة، اي ما تبقاش النهار كامل مقابل الشرط طالع مهود، مقابل السوق طالع مهود، لانك الا كنتي مقابل السوق النهار كامل غطيح في مشكل انك غتدخل في الاماكن الغير المناسبة وغتمشي ليك ال profit ديالك اللي كنتي déjà جبتيها في ذاك النهار قبل. هذه اهم حاجة، انك جبتي ال profit ديالك، جبتي الارباح ديالك ديال ذاك النهار، صافي حبس trade، حبس حتى الغدا وخدم عاوتاني. هذه نقطة اهم جدا جدا. هاد النقاط اللي كنقول لكم انهم مهمين يكونوا فيك انت في هذا المجال، خصك يكونوا هاد النقاط مهمين، اي يكونوا مهمين عندك في هذا المجال. الا ما كنتيش ما عندك هاد النقاط راه ما غتمشيش في المجال مزيان. انك الا كتدخل غير عشوائي، انك بغيتي تربح دغيا، انك بغيتي دير الفلوس دغيا في هذا المجال، انك بغيتي كتشوف المواقع التواصل الاجتماعي المؤثرين في هذا المجال كيأثروا عليك وكيبينوا لك مبالغ ضخمة وكيبينوا لك شي حوايج اللي لا يعقل، ما كايناش في هذا المجال الا قليل قليل. واحد 90 ولا 99% في هذا المجال هذاك الشيء اللي كيبان انه ماشي حقيقي. كاين اللي كيخدم بحساب تجريبي وما عندوش مشكل، ماشي بحال الا خدمتي بحساب حقيقي فلوس ديالك في السوق، ماشي بحال الا كنتي خدام بحساب تجريبي. اي عافاكم، هاد النقط اساسية مهمة جدا. اي واحد باغي يبدا في هذا المجال وباغي ان شاء الله دائما يستافد، كما كنقول دائما اننا عندنا صفقات مجانيه، مجموعة اللي فيها صفقات مجانيه، اي واحد مرحبا به يستافد، اي واحد نعطيوه النقط الاساسيه. كاين بزاف ما تقال في هذا المجال، كاين بزاف ديال الحوايج اللي خصكم تعلموهم، اي خصكم تاخذوهم وتعلموهم باش تمشيو مزيان في هذا المجال. اي واحد ممكن يتواصل معايا على الرقم ديالي 06 71 21 88 62، او يصيفط لي الرسالة عبر الواتساب 06 71 21 88 62، وان شاء الله راه غنعاونو في هذا المجال يمشي مزيان، وان شاء الله يدير الارباح ديالو الزوينة كل شهر، ويخدم بطريقة اللي هي صحيحه ماشي طريقه الخاطئه. تحياتي، نتلاقاو في فيديو جديد. دائما ما تنساو الاشتراك في قناة انجاح وتعلم ما تعرض، مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، يوتيوب، انستغرام، تيك توك، جميع مواقع التواصل الاجتماعي. تحياتي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.